كسر الدنيا يعني. وما اكتشفوش احمد خالد توفيق الا بعد ما مات، بدات نتفليكس تنتج ما وراء الطبيعه. وللاسف انا شايف ان ده مخاطره، يعني هتبقى مخاطره في حق تراثه، لان هو مقدم الاستاذ فؤاد امين منورنا. بقول لكم بقى عندي بقى كذا جهاز ببص في فالنتفليكس مثلا هتقدم روايات الرعب، ادب الرعب بتاع احمد خالد توفيق. طيب احمد خالد يعني انا ما بحبش ادب الرعب، بس قريت له كل اللي كتبه، سواء مش مقالات يعني، طبعا سواء مقالات طبعا بتابعه كفكره، الله يرحمه بقى. لكن ادب الرعب بتاعه اللي هي ما وراء الطبيعه، انا قريتها كلها، رغم ان انا ما بحبش ادب الرعب. يعني مش شايف ان هو في حاجه يعني هيقدم لي جديد. يعني انا ما بشوفش افلام الرعب، لكن احمد خالد عنده الخلطه، الاسلوب، الطريقه اللي هو ينسيك اصلا ان هو بيتكلم في موضوع رعب ومش عارف ايه. يعني هو ممتع، بحيث ان هو ما يقعد يحكي معاك تستمتع باللي هو بيقوله، مش مهم هو بيقول ايه. فمش مهم قصه الفكره، القصه اللي هو بيقولها، هو المهم ان هو البطل قاعد بيقول تاملاته ووجهات نظره والسخريه والضحك بتاعه والمعلومات العامه اللي بيقولها عن كل حاجه بيشوفها. يعني بيسمع بقى، سمع موسيقى يروح قايل لك شويه، شاف بحيره يقول لك دي عباره عن ايه، جت منين، كانت فين، راحت ليه، الاسطوره دي نشأت ليه، جت منين يعني. فهو قاعد بيثقفك كده وانت بتتسلى، فهو اسلوبه حلو، فهو عارف يشدك يعني. والاسلوب اللغوي جميل جدا اصلا، فتحب تقراه. ف... فهو شدنا طبعا. لكن هو انا انتقدت له اعمال كتير يعني، كدراما يعني، فيها خلل يعني في بعض الحاجات يعني. لكن هو كواحد عارف يعمل الخلطه بتاعته وعملها صح، فطلعت ممتعه في الاخر. فلما تيجي تقدم العمل ده كدراما، الدراما يعني لو دي عايزه فن جامد قوي عشان تحافظ على السرد وتأملات البطل، والابداع الادبي واللغوي والفكري اللي كان محشي كده في القصه، حشو اللي احمد خالد حطه في القصه، اللي هو الصنعه بتاعه، هو الابداع بتاعه. لو تشال كل الكلام ده، اما تيجي الحاجات اللي هو قالها تتمثل، هتبقى عباره عن ايه؟ دم وعنف وتقطيع يعني ما هو ومصاصين دماء بياكلوا الناس وبينهشوا الناس فانت ممكن تطلع اعمال دمويه جدا. يعني انا قلت يعني في احد التعليقات اللي انا قلتها على روايه كان اسمها الرجال الذين لم يعودوا كذلك، انت بتقرا شعر يعني. هو كان يعني كان ابدع فيها لدرجه انت في اماكن نصوص بتقراها في النص تحس انت بتقرا شعر. ف لكن انا قلت والعمل كان طويل، وكان هو يعني متعدد الزوايا، بيحكي كل راوي بيحكي من زاويه وبتاع. لا، كانت روايه طويله، وكانت ابداع ادبي راقي يعني. بس بقول له يعني كان هو دايما بيتكلم على ان هو عايز يمثل. انا كنت بعت له رسائل وساعات كان بيرد عليا يعني، ورحت قابلته، انت قلت الكلام ده قبل كده. ف... فكان دايما بيتكلم على السينما وبتاع. قلت له الروايه زي الرجال لم يعودوا كذلك، لو اتمثلت هتتحول لرعب معوي، الناس بتقطع في بعض يعني، كل احداثها عباره عن احداث فيها قتل وحاجات زي كده. فلو اتشالت التأملات والاساليب البلاغيه بتاعته، مش هيفضل منها حاجه. فانا منتظر اشوف نتفليكس هتقدم السلسله ازاي، وربنا يستر. يعني ممكن تطلع ملاش لازمه يعني. اتمنى ان هو الكاتب السيناريو يعني، اظن ان هم من تلاميذ احمد خالد، اتمنى ان هم يعرفوا يقدموا روحه في العمل السينمائي. فال فانا بقول لكم يعني، دي كانت تاملات على موضوع بقى سوء النشر والاداء ومش خلافه. بس انا اقصد اقول لكم يعني، احنا محتاجين نقدم هو الادب زي ما قلت لكم، يعني هو الخلاصه برضه، هو الادب لا غنى عنه. اللي بيقرا بيكتشف ان النص الادبي فيه حاجه ما بتظهرش في التلفزيون. والنص الادبي بيتيح لك وقت ان انت تستخدم مخك، فهو الكاتب بيبقى عارف كده، فممكن يقول حته صعبه في النص، يقول تامل، يخرج يعني، يقول معلومه. المشكله في العرض المستمر، العرض اللايف بتاع المسلسل والكلام ده، ما هتوه منك الاحداث لو الموضوع دخل في الغويط يعني. فلازم انت بتراعي المشاهد. بس يعني هي كده الفن كده.